قليله في الحق ديالو، لانه باش تكون استاذ واكثر واحد مخلص بين الاساتذه، وانت ومجموعة ديال الاساتذة كتكريو شقه مقابله مع المؤسسة باش كتستدرج وت manipuler هاد البنات لمدة سنة دراسية كاملة، و عليهم ماشي غير انت والاساتذه الاخرين. وعافاكم عطيهم واحد le contrat ديال العبوديه، contrat d'esclavage سانينو البنات، والمدة ديال سنة وهو كيصورهم، كيديهم للشقه، كيصورهم، كيصيفط لهم اولا هاد les vidéos ديالهم، كي غادي الا مشاو هضروا غيوريهم les parents ديالهم، ومن بعد كيبدا هم لمدة عام حتى الله سبحانه وتعالى فضحوا. لانه الواحد اللي كيتخيل انه كيدير شي حاجة وربي ما كيشوفش، ربي الوحيد على انه يقدر انه يفضح كل شيء. وشنو ما كان المجرم ذكي، وهذا الشيء راه في عالم ديال الاجرام معروف، ربي سبحانه وتعالى كي.